السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم حبيباتي الغاليات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم في احسن صحة وفي احسن حال. اليوم جبت لكم مجموعة من التنسيقات او مجموعة من الموديلات اللي نتمنى انها تنال اعجابكم. تشكيله رائعة بين ensemble، بين فساتين، بين تنورات، يعني جميع الموديلات اللي نتمنى انها تنال اعجابكم. دائما اللي اول مرة كيشاهد القناة او كيشاهد الفيديو ما ينساش دائما يبارطاجي الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، ويشترك في القناة ويفعل زر الجرس يصله كل جديد، ويبارطاجي لنا دائما الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، وما ينساش دائما من ال like، لانه ال like مهم كيرفع لنا الفيديو. نتمنى ان هاد التشكيلة اللي قدمت لكم في الفيديو تنال اعجابكم. كما كتشوفوا كاين هاد الموديلات ديال هاد ensemble اللي كيجيو بحال هكا، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كاين هاد الموديل ديال هاد التنوره اللي كما تشوفوا كتجي بالجاكيطه ديالها وفيها الحزام ديالها. كاين هاد ensemble حتى هو اللي كيجي الموديل ديالو كيف هاك كما كتشوفوا. كاين هاد التنوره حتى هي كما كتشوفوا الموديل ديالها. كاين هاد التنوره حتى هي في الكحل كما شفتوا. نتمنى ان هاد التشكيلة تعود تنال اعجابكم. كاينه في الكحل وكاينه في ال bleu marine. كاين هاد الموديل حتى هو اللي ديال هاد التنوره اللي كتجي معها القميجه وكتجي معها هاد الصمطه ديالها كما كتشوفوا. كاين هاد التنوره حتى هي. كاين هاد الموديل ديال هاد الفستان اللي كيجي حتى هو بحال هكا. كاين حتى هاد الموديل حتى هو ديال هاد الفستان كما تشوفوا. كاين هاد التنوره اللي كتجي حتى هي بحال هكا في الكحل. كاين هاد الفستان كما كتشوفوا الموديل ديالو كيجي واسع من التحت، كيجي اليدين ديالو واسعين. كاين هاد الموديل حتى هو. كاين هاد الشكل ديال هاد التنوره اللي كتجي حتى هي بحال هكا. كاين في هاد الموديل حتى هو كما كتشوفوا. كاين هاد الموديل ديال هاد التنوره حتى هو كيجي بحال هكا الفصاله ديالو كتجي في هاد جوج الوان، في الابيض وفي الكحل. كما تشوفوا الكحل ديالها. كاين هاد التنوره الموديل ديال هاد التنوره حتى هو كيجي انيق، كيعجبو بحال هاد style ديال هاد التنورات اللي كتجي بحال ensemble، بحال سمو، كتجي واسعة من التحت. كاين هاد الفساتين او هاد الموديل ديال هاد الفستان اللي كيجي في الالوان كما كتشوفوا. هاد اللوينات ديال هاد الموديل ديال هاد الفستان. كما كتشوفوا اللوينات ديال هاد الموديل. كاين هاد الموديل حتى هو ديال هاد الفستان. اللي كيجي الفصاله ديالو بحال هكا كما كتشوفوا، كيجي واسع من التحت، كيجيو الكمام ديالو حتى هما واسعين، كيجي حتى هو في الالوان كما كتشوفوا اللوينات ديالو. كاين الموديل ديال هذا الفستان حتى هو. كما كتشوفوا اللوينات ديال هذا الفستان، كاين هذا الموديل حتى هو كيجيو اللوينات ديالهم صيفيين، المناسبات العيد، الصيف، كيجيو الخروج اليومي، كيجيو انيقين. كاين هاد الفساتين حتى هما اللي كيجيو بحال هكا، كيجيو الفصاله ديال هاد الموديل حتى هو اللي كيصلحوا للمحجبات او غير المحجبات، اللي كيعجبهم فساتين تكون واسعة من التحت كما كتشوفوا. كاين هاد الموديل حتى هو، فساتين اللي كتكون انيقه في اللبس، اللي كيعجبهم بحال ال style ديال هاد الموديلات تاع هاد الفساتين كما شفتوا. جبتكم مجموعة من موديلات ديال هاد الفساتين اللي المحجبات او غير المحجبات، اللي كيجيو انيقين في اللبس، اللي كيعجبهم بحال هاد الموديلات اللي كيكونوا فساتين كيكونوا واسعين، كيكونوا في الالوان الموديلات اللي نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا كاين هاد الموديل حتى هو اللي كيجي بحال هكا. كاين هاد التنوره حتى هي اللي كتجي بحالها، كتجي حتى هي واسعة من التحت، كيجيو الكمام ديال هاد الموديل حتى هما يدي واسعين كما كتشوفوا، حتى هو في الالوان. كاين هاد الموديل ديال هاد الفستان حتى هو كيجي في هاد الفصاله، كيجي حتى هو في الالوان كما كتشوفوا الالوان ديال هاد الفستان. كاين هاد الموديل حتى هو كما شفتوا. كاين هاد الموديل حتى هو اللي كيجي بحال هكا، كيجي مفتوح، كيكونوا فيه مقافل، وكيجي بالصمته ديالو، كيجيو اليدين مجموعين فيهم لاستيك. نتمنى ان هاد التشكيلة تكون نالت اعجابكم ونالوا اعجابكم هاد الموديلات. نتمنى انه تبارطاجوا لي الفيديو مع الاحباب والاصدقاء اللي كيعجبوهم بحال هاد الفصاله ديال هاد الموديلات، وما تنساوش دائما تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. بارطاجوا لنا دائما فيديو مع الاحباب والاصدقاء، والى اللقاء ان شاء الله في موديلات اللي نتمنى انها تنال اعجابكم، موديلات جديدة وتشكيله جديدة في الموديلات وفي التنسيقات اللي نتمنى انها تعود تنال اعجابكم. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد وتنسيقات جديدة.